السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نناقشوا الخبر الجديد واللي كيخص المدفعية الملكية المغربية، وهو خبر اللي كيقول على أن قواتنا المسلحة الملكية غادي تعزز من المدفعية ديالها بنوعية جديدة واللي غادي تكون متوافقة في منظومة التشغيل مع راجمات الصواريخ هيمارس. والخبر قال بالضبط على أن قواتنا المسلحة وقريبا فهي غادي تربط راجمات الهيمارس المغربية مع مدفعية جديدة واللي حسب اعتقادي فهي الام 109 A6. والهدف هو زيادة وتعزيز الفاعلية ومشاركة المعلومات زائد توحيد منظومة التحكم والقيام بمهام الإسناد الناري المدفعي للوحدات البرية. وقال الخبر باللي الثنائي الجديد غادي يكون مشابه للثنائي اللي خداه المغرب مسبقا، وهي راجمات الصواريخ بولس والمدفع المدولب أطموس. وهذا الثنائي وكيف كتعرفوا فهم كيخدموا بنفس حاسوب ومنظومة التحكم بالنيران واللي سميتو كومبا ان جي. وبالتالي غادي يقدر مدفع أطموس وراجمات الصواريخ بولس أنهم يتشاركوا المعلومات ما بيناتهم أو يتلقاو نفس البيانات من الطائرات بدون طيار أو الطائرات بطيار أو مراكز القيادة، وبالتالي كيوليو قادرين على دعم بعضهم البعض ودعم القوات البرية في أرض المعركة. والأهم أنه كتكون واحد المشاركة ديال المعلومات ما بين الراجمات والمدفعية. وداكشي علاش إسرائيل فهي ديما كتعرض راجمات البولس مع مدافع أطموس كثنائي لزيادة الفاعلية والعمل المشترك، وهادشي نيت اللي دار المغرب. وبالتالي فقواتنا المسلحة باغا دير نفس الخدمة مع راجمات الصواريخ هيمارس. والمدفع الوحيد اللي عند الامريكان واللي هو مدفع مجنزر زائد كان باغيه المغرب بشكل كبير من قبل، بالاضافه انه كيخدم بنفس منظومه التحكم بالنيران اللي كاينه في الهيمارس، فهو المدفع المجنزر ام 109 A6 واللي المغرب حطو بين عينيه من فتره طويله كتطور طبيعي لسلاح المدفعيه المجنزره. والاهتمام الجدي بهذا المدفع فهو كان تقريبا في 2019 فين زار واحد الوفد مغربي كبير من المدفعيه، زاروا الولايات المتحده وتفقدوا هذا المدفع وكانوا جربوه. زائد من غير هذا الشيء فقواتنا المسلحه فهي خدامه بكل انواع عائله المدفع ام 109 وتحديدا بدينا من نسخه ام 109 A1 حتى النسخه ام 109 A5. وبالتالي فالتطور الطبيعي هو المدفع ام 109 A6 بالاداين واللي كيقدر يضرب الاهداف على بعد كيوصل حتى ل 40 كيلومتر. هذا المدفع غادي يقدر يخدم الى جانب راجمات الهيمارس، يعني يخدموا بشكل مشترك ويشاركوا المعلومات والاهداف مع بعضياتهم، وتحديدا المعلومات اللي كتجمعها لهم طائرات الاستطلاع او الطائرات بدون طيار وحتى فرق الاستطلاع البريه. اما المنظومه المشتركه بين هاد الجوج فهي المنظومه التكتيكيه الخاصه بتوجيه نيران المدفعيه والاختصار الامريكي ديالها هو AFATDS. مدافع عائلة ام 109 في المغرب مخدمها بالمئات وكتعتبر هي العمود الفقري ديال المدفعية الملكية. والعمود الفقري فاحنا كنعنيو به انه اكثر مدفع عندنا في الاعداد زائد اكثر مدفع معتمدين عليه ميدانيا. والجميل ان قواتنا المسلحة الملكية قدرت على انها تطور حاسوب قيادة وتحكم في النيران مغربي وخالص، يعني كنهضروا على الصناعة مغربية 100% وبأيادي ديال المهندسين ديال القوات المسلحة الملكية، وهو الحاسوب ديال التحكم بالنيران واللي خدامه به المدفعيه الملكيه حاليا وتحديدا في مدافع عائله ام 109. يعني بهذا الحاسوب فاحنا كنقدروا نستقبلوا ونشاركوا البيانات ونوجهوا المدفعيه لضرب الاهداف ديالها. الخلاصه ان المغرب مركز بشكل كبير على تطوير وتحديث وزياده القوه ديال المدفعيه الملكيه بكل الفروع ديالها. وملي كنقولوا المدفعيه فاحنا كنعنيو المدافع المدولبه والمجنزره زائد راجمات الصواريخ بكل انواعها وحتى الدفاع الجوي. وبالتالي فنقدر نعتبر ان المدفعيه الملكيه هي اكثر فرع تضاعفت القوه الهجوميه والدفاعيه ديالو وبشكل اللي كبير بزاف في هذه السنوات الاخيره. حتى لنا غادي يكون الفيديو سالا، نتلاقاو في اخبار جديده، مع السلامه.